شوفونا وشوفوا شو عملنا لما من الكاميرا طلينا، في طلة نجم بصوته غنى مع كراميش بيكونوا معنا. مصور كليب لرندا صلاح عن التوائم، في اخواننا التوائم، شوفوهم محلاهم. الساعة 8 هلا، من الساعة 6 أنا جاهز، بس أبو أحمد. السلام عليكم. هذا الزلمة هذا البني آدم، طبعا الكلام مش صحيح، لا يمت الصحة بصلة أبدا. أنا أجيت on time، تأخرت بالضبط أنا 15 دقيقة. نزل نزل. شوف عيونك كيف الحزن. صورت هاي. كل شي بيشتركوا، لا ما بيشتركوا. احكي لي بدي اشعل اصبعك محمد على الله. اصبر شوي اصبر شوي. غلط طعمي يا ناس، طعمي. المشهد كالآتي، انتم بتطاوشوا، خلص خلص يلا بدي اعطيكم شيء زاكي، انتم تسكتوا. بس فهمتوا؟ بتحكوا طلع يلا لا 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 لا. لما بيلبسوا شي زي بعض بكل شي، لما بيلبسوا شي زي بعض بكل شي، لو يرمي شو يرمي شي منهم واحد مش اثنين. أيوة يا حبيبي أيوة. شو حلوين شو حلوين. شو حلوين شو حلوين، ما أحلى شعرهم ما أحلى لبسهم يا حبيبي، أحلى اثنين أحلى اثنين. بيجوعوا مع بعض، بيبتسموا مع بعض، بيجوعوا مع بعض، بيبتسموا مع بعض. توأمي هكا شو حلوين شو حلوين، ما أحلى شعرهم ما أحلى. أيوة يا حبيبي أيوة الله، مين اللي بكى؟ توأمي هكا شو حلوين شو حلوين، ما أحلى شعرهم. okay؟ اول شيء طلع هيك زي بطلع من بس طلع اتفاجئ، طلع يوسف، طلع هيك يوسف، يوسف طلع. مين اللي بكى؟ شوفونا وشوفوا شو عملنا لما من الكاميرا طلينا، في طلة نجم بصوته غنى مع كراميش بيكونوا معنا.